أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله. الله الله. الله الله. الله الله. الله الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله الله. الله الله. الله الله. سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله. اللهم زد فزد بارك الله. سبحان الله كان صاحب. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. واہ واہ. وهو الذي جعل
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. الحمد لله الحمد لله. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. سبحان الله. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. الحمد لله. سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. الحمد لله. الله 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 الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. ما شاء الله.
والشمس وضحاها الله الله الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها الله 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 الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الحمد لله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. बहुत अच्छा. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها जीते हैं आप. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. ألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من
الله الله سبحان الله سبحان الله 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 قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود واو بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها الله सलामत रहें कारी साहब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله واو فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله